السلام عليكم ورحمة الله. في هاد الحصة هادي غادي نحاولو نديرو فقط لا ريبريزونطاسيون غرافيك كيما شفتو في العنوان، فقط لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال دي فونكسيون. داكوغ، دونك غادي نبداو بأول فونكسيون، بأول دالة هي اللي قدامكم الآن. دونك غادي نحاولو نبداو بهاد الدالة هادي فيها 3x موان 2x كاري على x موان 1 لو تو كاري. دونك بالنسبه حنا يعني التمرين، انا خديت لي ريزولطا ديال التمرين وغادي نحاولوا هاد لي ريزولطا نحاولوا نمثلوهم في الشكل. داكوغ، دونك باش نتعلموا بيان سور اننا واحد الداله نديروا لها لا ريبريزونطاسيون غرافيك انطلاقا من الحويجات اللي كنا ديجا حسبناهم. داكوغ، تري بيان. دونك اول حاجه، دونك فانا غادي نرسم المعلم ديالي، المعلم او اي جي. داكوغ، دونك خصو يكون ان روبير هو او، يكون اورثونورمي. دونك سيبوزون هنا لو 1، هنا لو 1، هنا 2، هنايا 1 2. دونك غادي تحاولوا نتوما بيان سور غادي تحاولوا ترسموا يعني الشكل عندكم مزيان. انا جي با ديك لا بريسيزيون هنايا مزيان، دونك غادي نحاول فوالا. وغادي نحاول نبقى يعني نحاولوا اننا نمثلوا هاد لي ريزولطا اللي لقينا هنايا، كل ريزولطا نعطيوه المعنى ديالو. دونك اول حاجه شنو كيبان ليا؟ اول حاجه كيبان ليا ان دي دو اف عندي هي من موان لانفيني حتى لاش، حتى البلوس لانفيني. داكوغ، من موان لانفيني حتى البلوس لانفيني. عندي واحد ما داخلش في لو دومين دو ديفينيسيون. شنو تيعني ليا هادشي؟ انني في الرسم في لا ريبريزونطاسيون غرافيك، فانا العدد واحد اكس كيساوي واحد. دونك اكس كيساوي واحد هنايا، هاد لا بارتي هادي ما غاديش تكون داخل ليا، ما غاديش تكون بهاد الا خديت يعني الا خديت هاد المستقيم هذا، الا درتو بحال هكا حنا غادي نشوفو من بعد، غادي نتاكدوا منها من بعد في لي ليميت. الا خديت هذاك المستقيم الداله ما غادياش تقطع ليا، ما غاديش يكون عندي شي بوين دانترسيكسيون ما بين الداله وما بين هاد المستقيم اكس كيساوي واحد. داكوغ، دونك نحاول نمشي لي زوتر تروك هنايا ونحاول نمثلهم. دونك دي دو اف انا عرفت فين غنرسم الداله ديالي، فانا غادي نرسمها على ار ما عدا في هاد لو بوين ما غاديش ترسم. الحاجه الثانيه، دونك غادي نمشي نشوف هنايا لي ليميت. عندي لا ليميت في بلوس لانفيني عطاتني موان 2. دونك لا ليميت في بلوس لانفيني عطاتني موان 2، ولا ليميت في موان لانفيني عطاتني حتى هي موان 2. دونك في لانتربريتاسيون غرافيك شنو تنقولوا؟ كنقولوا ان لا دغوات غادي نسميوها حنا سميناها هنايا دي، اللي ليكواسيون ديالها y كتساوي موان 2 est une asymptote horizontale au voisinage de plus l'infini et au voisinage aussi de moins l'infini حتى au voisinage de moins l'infini. داكوغ، سيتادير غادي نمشي نرسم هاد لا دغوات هادي. دونك هاد لا دغوات دي هي غادي ندور عليها، غادي نحاول نمشي نرسم هاد لا دغوات دي. لا دغوات دي شنو عندي؟ سي y كتساوي ناقص جوج، يعني y هو هذا، غادي نقلب على ناقص واحد ناقص جوج. دونك y تتساوي ليا ناقص جوج. فوالا هذه هي لا دغوات ديالي، كنرسمها بحال هكا. دونك لا دغوات ديالي غادي نرسمها بحال هكا، y تتساوي ناقص جوج. مزيان. دونك هاد لا دغوات شنو هي؟ سي اون اسامبتوت، مقارب. يعني لا فونكسيون ديالي غادي تكون في الجهه ديال موال لانفيني قريبه من هذه، اما الفوق اما لتحت، وقريبه من هذه في الجهه بلوس لانفيني، اما الفوق اما لتحت. دابا باش نعرفوا واش الفوق ولا لتحت، سي بيان سور حتى نزيدو نديرو دي كالكول. داكوغ، حتى نزيدو نشوفو دي كالكول ولا سكون ابل لا بوزيسيون رولاتيف. دونك غادي نشوفوها من بعد. نكملو حنا في لي ريزولطا، حيت كاين سؤال اللي فيه اللي كان مسوليني على لا بوزيسيون رولاتيف. دونك قلنا اسامبتوت. دابا الليميت اف دو اكس في واحد بلوس مع واحد موان لقيناها تتساوي بلوس لانفيني، يعني في هذا العدد حسبنا في واحد موان وفي واحد بلوس لقيناها تتساوي ليا بلوس لانفيني، لي دو كيساوي ليا بلوس لانفيني. شنو تنقول هنايا؟ كنقولوا ان لا دغوات ديكواسيون سميناها دلتا. داكوغ، لا دغوات سميناها دلتا. هاد لا دغوات دلتا اللي ليكواسيون ديالها y تتساوي x. دونك هادي سميناها لا دغوات دي. دونك غادي نرسم لا دغوات دلتا اللي ليكواسيون ديالها x كتساوي واحد، يعني غادي نمشي لاكس دي زيكس، غادي نشوف واحد، ها هي واحد، وغادي نرسم لا دغوات ديالي بحال هكا. فوالا هادي سي لا دغوات دلتا، غنرسمو لا دغوات دلتا بحال هكا. شنو قال ليا؟ قلنا ان حسبنا لا ليميت في واحد بلوس، يعني هنا في الجهه ديال واحد بلوس، هذا هو واحد، هذا هو واحد بلوس. شحال لقينا بلوس لانفيني، يعني هاد لا دغوات سي اون اسامبتوت في الجهه ديال بلوس لانفيني.
فوالا دونك انا ها هي لا فونكسيون بديت كنرسم فيها بشويه بشويه. دونك ها هي في الجهه بلوس لانفيني، وحسبنا في واحد موا لقينا حتى هي بلوس لانفيني، يعني حتى لا فونكسيون ديالي راه دايره بحال هكا. داكوغ. دونك راني رسمت هاد لو بوتي مورسو، هادي علاش رسمناه من هنايا سي ليميت في واحد بلوس لقيناها بلوس لانفيني، يعني غنرسم الفوق، وفي واحد موا حتى هي غتلقاو بلوس لانفيني وغترسمو لتحت. بيان سور نتوما يعني قبل ما تكملوا هاد لا فونكسيون خصكم تكونوا قبل ما تكملوا ليكزارسيس تكونوا شديتوا لا فونكسيون وخدمتوها هي الاول. داكوغ. دونك خدموا لا فونكسيون هي الاول، عاد ترجعوا تشوفوا لا سوليسيون هنايا. داكوغ. تري بيان. دونك غادي ندوز للمعلومه الثالثه اللي غادي نجبدها من سؤال اخر، هو واحد السؤال كان سولني على لا بوزيسيون ريلاتيف ديال سي اف مع دي. قلنا دابا لا فونكسيون هذا راه اسامبتود، غير لا فونكسيون واش غادي نرسموها هنا من الفوق ولا من التحت، وهنا واش غنرسموها من الفوق ولا من التحت. بوغ سافوار واش نرسمها من الفوق ولا من التحت، سي خصني نمشي ندرس لا بوزيسيون ريلاتيف. باش كندرسوا لا بوزيسيون ريلاتيف سي كنديروا المعادله، دونك ليكواسيون ديال لا فونكسيون ناقص ليكواسيون ديال c'est-à-dire l'expression ديال f ناقص l'expression ديال d، وكنشوفوا لو سين ديالها، c'est-à-dire f de x، يعني هاد التعبير غناخدو غنقص منه شنو y اللي لقيناه هو ديال d اللي هو ناقص جوج، غنقص منه ناقص جوج ونشوف لو سين. f de x ناقص جوج هي f de x زائد جوج. دونك غادي ندير هنا نحاول درت هنايا لو طابلو دو سيني ديالهم. داكوغ. دونك لقيت ان هنا بوزيتيف من مولا فين حتى ل 2، هاد التعبير فاش حسبته ولا هاد القيمه فاش حسبتها لقيتها غتكون بوزيتيف، اثرتها لقيتها غتكون بوزيتيف في هذا المجال من موان 2 حتى من موان لانفيني حتى ل 2 حتى لموان 2. دونك موان لانفيني حتى لموان 2 ها هي موان 2. كيفاش غادي تكون لا فونكسيون سي دو اف غادي يكون فوق، يعني لقيناها بوزيتيف يعني سي دو اف غادي تكون فوق من دي، يعني في هاد لا بارتي هنايا من موان لانفيني حتى ل 2 في هاد لا بارتي هادي لقيناها. دونك غادي تكون لا سامبتوت بحال هكا. داكوغ. يعني سي دو اف غادي تجيني للفوق. اللي كيهمني هو في الجهه عاوتاني ديال بلوس لانفيني. دونك في الجهه ديال بلوس لانفيني، في الجهه ديال بلوس لانفيني غادي تجيني ان لا فونكسيون ديالي دي هو اللي فوق من سي دو اف، يعني في الجهه ديال بلوس لانفيني سي دي كي فوق من سي دو اف. لقينا هنايا نيجاتيف. دونك في الجهه بلوس لانفيني اف فين غادي ترسم غادي تكون لا سامبتوت عندي بحال هكا. نورمالمون هاد لي ريزولطا انا خديتهم من واحد الكتاب، يعني التمرين، يعني الحلول ديال واحد التمرين. مي مالوغوزمون كان هنايا واحد البوتيت ايرور، حيت نورمالمون شنو لقينا حنا، لقينا ان سي دو اف مع فوق من دي من موان لانفيني حتى لموان دو، ولا جينا نشوفو حنايا من موان لانفيني حتى لموان دو هي راه اف فوق من سميتو، ولكن من موان دو لواحد، من موان دو لواحد نورمالمون خص اف تكون تحت من جي، يعني فهاد لابارتي نورمالمون اف خصها تجيني تحت من لا دروات. مي نو اون فات هنايا كاينه واحد ليرور، حيت عاودت لي كالكول هنايا هادي كتجيني هنايا فهاد لابارتي كيجيني ان بلس، سي في دو هنايا هما غلطو. داكوغ. في دو سي في دو فاش كتنعدم، دونك سي في لو بوين دو فاش كتنعدم ليا لا فونكسيون، و في دو هنايا غادي تعطيني. دونك هاد لو طابلو هذا غادي تعاودوه مزيان، غادي يعطيكم هنا بوزيتيف، سيتادير هنايا فهاد لابارتي سي دو اف غادي يجي فوق من دي، وهنا غادي يكون عندي حتى ل 2، دونك حتى لو بوين 2 حتى لهنا. داكوغ. ومن هنا حتى لهنا غادي يعطيكم ان دي هو فوق من سي دو اف، دونك من 2 حتى لبلس لانفيني هنايا عندي نيجاتيف. دونك جوست هادي بوغ كوريجي هاد البتيت ايرور هذا، ولا ربما نتوما تلقاو شي حاجه اخرى. فوالا دونك ندوزو لا فونكسيون الثانيه. داكوغ. هذا هو المعنى ديال لي زاسامبتوت. انا حطيت لي زاسامبتوت نمشي نكمل بشويه بشويه. داكوغ. عندنا سكون ابل يعني من فوالا. دونك فوالا دونك عندي لي زوتر بوين الحويجات اللي ممكن يعاونوني في الرسم فاش كنرسم لي زاسامبتوت. ما عنديش دي برونش انفيني، دونك عندي غير لي زاسامبتوت. عندنا سكون ابل خصني نقلب دابا على لي بوين دانترسيكسيون، وخصنا نعرفو اف بريم شحال كتساوي. داكوغ. دونك غادي نمشيو نشوفو لي بوين دانترسيكسيون. دونك ديال دي مع سي اف كيتقاطعو في لو بوين جوج ناقص جوج، ها هو لو بوين جوج. داكوغ. لو بوين دو اي موان دو. دونك هنايا غادي يتقاطعو. شنو كنعنيو هنايا غادي يتقاطعو؟ يعني سي دو اف غادي دوز ليا من هنا، هاد دي بعدا هادي سي ان بوين دانترسيكسيون، هذا هو لو بوين ا.
اللي هو 2 moins 2. عندي l'intersection ديال OX مع C de F. Normalement, on a deux points هنايا, d'accord. Le premier point هو le point O, 0, 0. D'accord. Ou le deuxième point, نسميوه le point B, اللي فيه 3 على 2 مع 0. Donc 3 sur 2 مع 0. حتى هادو ce sont des points d'intersection خصني نبينهم هنايا. Donc عندي le premier point d'intersection A. Le deuxième point, c'est-à-dire la fonction غادي تدوز من هنا. D'accord. Donc c'est normal تتبان ليا الا كانت هنايا وغادي تدوز من هنا, c'est-à-dire غادي تكون هنايا غادي تكون la fonction croissante normalement. D'accord. Donc غادي نشوفوا في d de f داكشي كيكون منطقي. D'accord. غادي نشوفوا ان في f prime aussi غادي نلقاوها انها croissante. D'accord. Voilà, le point B عندي 3 sur 2 مع 0. Donc 3 sur 2 3 sur 2 هي شي 1 ونص تقريبا. Donc هذا هو le point B. هذا le point B 3 sur 2 مع le point 0. Donc la fonction غادي تدوز هنا, غادي تدوز هنا, وهي اسامبتوت هنا اسامبتوت هنا, وغادي تدوز ليا من هذا لو بوين هذا. داكور. دابا شنو اللي بقى ليا نمشي نشوف لا طونجونت. عندي هنا عندي جوج ديال المعلومات. عندي اول حاجه اف بريم دو اكس. عندي من موان 2 لقينا لا ليميت في موان لانفيني هي موان 2. من موان 2 حتى لبلوس لانفيني لا فونكسيون كيفاش دايره هي كرواسونت. داكور. دونك غادي تمشي من هنا وغادي تكون كرواسونت. متفقين؟ دونك فوالا درنا لي بوين دانترسيكسيون. غادي نشوفو اف بريم شنو كتعطيني, وغادي نشوفو هاد y كتساوي 3 اكس باش نعرفو لا طونجونت, باش نرسمو لا طونجونت. دونك y كتساوي 3 اكس. دونك هي واحد لا دغوات اللي كدوز من او. دونك لا طونجونت غادي دوز من او, وإلا عطينا هنايا واحد على جوج غتعطيني هنايا 3 على جوج تقريبا, شي حاجه بحال هكا. دونك لا طونجونت غادي تكون بحال هكا. نرسمو لا طونجونت في لو بوين زيرو دايره بحال هكا, هادي هي لا دغوات. داكوغ. ونحاولو نرسمو دابا لا فونكسيون ديالي. فوالا غادي نشوف اف بريم فوقاش كتنعدم باش نرسم لا طونجونت ديال اف بريم في 3 مع موان 9 سور 4. دونك غادي نمشيو دونك نديها 1 2 ها 3. دونك 3 مع موان 9 سور 4. 9 سور 4 هي 2. دونك سي موان 2 فيرغول شي لعيبه. دونك موان 2 فيرغول شي حاجه غتجيني اون طونجونت هنايا. داكوغ. دونك كيفاش دايره لا فونكسيون ديالي سي غاديه. لا فونكسيون دابا غادي نحاول نرسمها. لا فونكسيون غاديه كرواسونت حتى لو بوين زيرو. دونك غاديه كرواسونت بحال هكا. غتطلع هنايا عندي لا طونجونت هنايا, فغتطلع بحال هكا لا فونكسيون ديالنا. فوالا دونك في هاد لا بارتي ها هي لا فونكسيون ديالي. كنضربو على هاد الشنيتيفات هادو. دونك ها لا فونكسيون ديالي مشات الي كرواسونت من موان لانفيني حتى لواحد. من موان لانفيني حتى لواحد مشات كرواسونت, وكتقطع قلنا كاين ان بوين دانترسيكسيون هو او, كتقطع هاد المحور كتقطعو في لو بوين او اكزاكتومون. داكوغ. من واحد حتى لثلاثة. دونك من واحد حتى لثلاثة, من واحد حتى لهاد لو بوين هادي لا فونكسيون كيفاش دايره الي ديكرواسونت. وفين كتقطع ليا لاكس او اكس كتقطعو قلنا في هاد لو بوين بي. دونك غادي تجيني لا فونكسيون ديكرواسونت بحال هكا, غتقطع ليا المحور هنايا, وغتقطع ليا المستقيم دي في هاد لو بوين, غتقطعو في لو بوين ا, وهنايا الى ايكالا زيرو. داكوغ. دونك عندي واحد لا طونجونت هنا, بوي غادي تمشي عاوتاني ديكرواسونت, بوي غتمشي كرواسونت, وعندها اون اسامبتوت هنايا. دونك فوالا هادي هي لا فونكسيون, هادي هي لا فونكسيون ديالي. داكوغ. دونك هنايا هادي هي لا فونكسيون ديالي, وهذا هو التمثيل الميربياني ديالها. دونك فوالا كيف ما تيكون عندي هنايا هاد لي دوني اللي لقيت, هاد المعلومات اللي لقيت. دونك اي معلومه من هاد المعلومات غادي تمشي تقارنها مع الشكل, غادي تلقى عندها واحد المنطق معين. داكوغ. دونك حسبنا لا طونجونت هي رسمناها. رسمنا لا طونجونت. دونك هاد لي طونجونت هادو راه مهمين بزاف. بيان سور هذا راه كان تمرين, يعني راه كان قال لي طلب مني نحسب لي طونجونت.
بصح هادي مثلا هاد لا طونجونت ديال اف بريم لا طونجونت هوريزونتال هادي علاش حيت اف بريم ايكال زيرو في هاد لو بوين هادي منين جبناها داكوغ. و دي ديالي ها هو لا فونكسيون جايه كرواسونت من هنا حتى لدي اي من هنا حتى لهنا دونك لا فونكسيون دايره بحال هكا. دونك جوست غادي نحاول ندير نفس العمليه سور لابليكاسيون جيوجبرا باش يبان لكم يعني باش تجي لا فونكسيون شويه مرسومه احسن. غادي نحاول نرسم فيها هاد لي ضغوات كاملين ونشوفوا واش الرسم ديالنا اللي عطينا واش هو هذا فعلا او لا. فوالا هذه هي لابليكاسيون ديال جيوجبرا. غادي نحاول نرسم هنايا لا فونكسيون ديالي. دونك اول حاجه غادي نحاول نرسم لي ضغوات. غادي نرسم y ايكال ناقص جوج اللي دايزه من هنايا داكوغ y ايكال ناقص جوج. دونك فوالا اول مستقيم y ايكال ناقص جوج داكوغ. غنرسمو المستقيم الثاني x ايكال واحد. دونك x ايكال واحد فوالا. دونك ها هو المستقيم ديالي x ايكال واحد داكوغ. دونك x ايكال واحد. غادي نرسمو دابا لا دغوات ديالي لا فونكسيون ديالي غادي نحاول نرسمها ونشوف في هادوك لي بوين بارتيكولير كيفاش غادي تعطيني ولا شنو الشكل غادي تعطيني. فوالا دونك لا فونكسيون كتعطيني بحال هكا داكوغ. دونك فقلنا اول حاجه انها في الجهه ديال موان لانفيني لا فونكسيون اللي هي بالاحمر غتجيني فوق من هاد السطير اللي بالخضر اللي فوق من y موان 2 داكوغ. غادي دوز ليا من لو بوين 0 0 دونك ها هو. دونك سي لو بوين 0 0 دونك ان بوين دانترسيكسيون داكوغ. وفين غتمشي ليا كتقرب من x ايكال واحد فيغ بلوس لانفيني. كل ما طلعنا جهه بلوس لانفيني غادي نلقاو لا فونكسيون كتزيد تقرب من اف ديالي من لا فونكسيون ديالي داكوغ. تري بيان. دونك غادي نشوفو في لا بارتي الثانيه. دونك يعني من الجهه ديال واحد كذلك فهي جات من بلوس لانفيني. عطاتني هنايا ان بوين دانترسيكسيون. هاد البوين دانترسيكسيون شحال هي القيمه ديالو؟ قلنا هو بي. القيمه ديالو هي 3 على جوج زيرو. دونك هي واحد ونص زيرو. دونك هي مكتوبه اون فاس معكم اون فاس ديالكم هنايا. هادشي علاش كل حاجه مهمه عندي باش لا فونكسيون سي ميم واخا الرسم ديالي ياه ما ضابطوش مزيان حيت انا ماشي خطاط ولا ماشي رسام ولكن اون فوا تندير هاد لي بوين هادو صافي دير ان لا فونكسيون ديالي راني بلوز او موا عرفتها منين داير. سينو الا بغيت نجيبها اكزاكت راه خصني بزاف ديال لي بوين. دونك عندنا هنايا اوسي ان بوين دانترسيكسيون اونتر هاد لي دو بوين داكوغ. دونك هاد لو بوين دانترسيكسيون نحاولو نشوفو القيمه ديالو سي هو جوج داكوغ. وهنايا دونك بيسك هذا راه y راه غادي لموان 2 دونك سي جوج موان جوج داكوغ. دونك جوج ها هو لو بوين ا 2 موان 2 هذا سي ان بوين دانترسيكسيون ما بين لا فونكسيون اي ما بين لا فونكسيون اي لا دغوات دي. ابخي هبطات لا فونكسيون غادي تمشي عاوتاني في الجهه ديال بلوس لانفيني غادي نلقاوها كتقرب من هاد لا فونكسيون. كل ما مشيت للجهه ديال بلوس لانفيني كل ما كتقرب من المستقيم. نزيدو نصغرو باش تبان لينا مزيان. دونك ها هي تقريبا قاسو في الجهه ديال موان لانفيني داكوغ. دونك فوالا دونك لا دوزيام فونكسيون ديالنا اللي غادي نخدمو عليها. دونك غادي نواصلو في هاد لي زيكزارسيس ولا في هاد التمارين ديال la représentation graphique. Donc juste on ne demande que de représenter une fonction, d'accord, alors qu'on a déjà récupéré les résultats, d'accord. Donc je vais les résultats pour la fonction dienne, d'accord. Donc ce qui concerne la fonction ou la pour tracer la fonction, il y a la forme x3 sur 3 facteurs de x plus 1. Donc اول حاجه غادي نبقاو نديرو الاستنتاجات لي ريزولطا. سوبوزون انا راني خدام في ليكزارسيس مشيت حسبت لقيت دي دو اف هي هاد الانترفال من موان لانفيني حتى لموان 1 ومن موان 1 حتى بلوس لانفيني. دونك فقلنا ان هاد لا فونكسيون عرفنا ان لا فونكسيون ديالي راه غادي نرسمها مي عرفنا ان هاد موان 1 مع هاد موان 1 هاد لو بوين موان 1 راه غادي يكون واحد لا سامبتوت داكوغ. حيت علاش؟ حيت لا فونكسيون نورمالمون ما غاديش تحسب تمايا. دونك لا فونكسيون ما غاديش تحسب. انا نقدر كونكلوزيون نقدر نديرها من هنايا. عندي واحد العدد اللي خارج من هاد الانترفال وخارج من هاد الانترفال سي بوسيبل ان لا فونكسيون ديالي ان تكون عندي اسامبتوت هنايا. غير باش ما ناخذش لا كونكلوزيون نخلي حتى نحسب لي ليميت هما اللي غادي يعطيوني يعني اللي غادي نتحقق من هاد لانتويسيون ولا هاد الحد اللي درت داكوغ. دونك ندوزو لي ليميت. عندي لا ليميت الاولى دونك هي بلوس لانفيني. لقينا بلوس لانفيني دونك هنايا ما نقدر نستنتج والو. في بلوس لانفيني فاش يكون اكس غادي لبلوس لانفيني y حتى هو غادي لبلوس لانفيني يعني لا فونكسيون غاديه من هنا.
واش غادية هكا في الاتجاه ديال واحد المستقيم، واش غادية هكا طالعة تبع إيكغيك، واش تبع إكس. سي من بعد لا سويت هي اللي غادي تعطيني. داكوغ، هاد لي ليميت ما نقدر نعطي والو. غنشوفو لا ليميت في موان زان. دونك ها لي ليميت اللي غادي يعطيوني شي فكرة. في موان زان شحال لقينا؟ موان لانفيني. فاش نكونو قرابين هذا هو موان زان. فاش نكون قريب لموان زان لا فونكسيون غادي تكون غادية لموان لانفيني. داكوغ. وفي موان زان هادي في موان زان بلوس، دونك هذا على ليميت ديالو. وفي موان زان موان غادي نلقي بلوس لانفيني، يعني في موان زان في الجهه من هنا غادي تكون في الجهه بلوس لانفيني، وهنايا غادي تكون في الجهه ديال موان لانفيني. دونك عندي تما واحد لاسامبتوت غادي نمشي نرسمها هي الاولى قبل ما ندير شي حاجه اخرى. دونك سي ميو شباب فاش تكونوا خدامين لي فونكسيون ديروا بحال هكا واحد ديروا بحال هكا لو روبير قدامكم، نتوما غاديين نتوما كترسموا بشويه بشويه. دونك هاد لا دغوات اللي نسميوها بون سمينا شي حاجه هنايا ما سميناهاش. دونك لا دغوات، دونك هاد لا دغوات نسميوها مثلا دلتا. داكوغ. المعادله ديالها هي x ايكال موان زان، وغادي ندير لي زاسامبتوت ديالي. في واحد بلوس موان زان بلوس باردون في موان زان بلوس لقينا موان لانفيني، سيتادير لا فونكسيون غادي يكون عندي هنايا اسامبتوت في موان زان في موان لانفيني. وفي موان زان موان يعني الجهه ديال اغوش غادي نلقى بلوس لانفيني. دونك عندي حتى هنايا اون اسامبتوت. دونك لا فونكسيون انا عرفتها بعدا هنايا كيفاش دايره، عرفتها غير في هاد البلاصه كيفاش دايره. دابا غادي نمشي نشوفها في البلايص الاخرين ونشوفوا واش كاينين دي بوين دانترسيكسيون ايتترا. دونك غادي ندوزو بويسك ان هاد في بلوس لانفيني بلوس لانفيني بلوس لانفيني ما عطاونيش شي معلومه، كنمشيو نحسبوا لا ليميت في بلوس لانفيني ديال اف دو اكس على اكس. لقينا ان لا ليميت ديال بلوس لانفيني اف دو اكس على اكس كتساوي لنا بلوس لانفيني، وفي موان لانفيني لقيناها كتساوي لنا موان لانفيني. شنو تنقولوا هنايا؟ كنقولوا ان سي دو اف ادمي اون برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي زورتوني. دونك هاد لاكس دي زورتوني راها سي اون برونش بارابوليك. داكوغ. Ça veut dire quoi branche parabolique? Ça veut dire ان لا فونكسيون هنايا في الجهه بلوس لانفيني شحال لقينا في بلوس لانفيني؟ لقينا سي بلوس لانفيني، غادي تجي طالعه للفوق بحال هكا. داكوغ. وفي الجهه ديال موان لانفيني سي لقينا موان لانفيني. دونك لا برونش بارابوليك موان فوا موان كتعطيني بلوس، دونك سي غادي تكون غاديه بحال هكا. داكوغ. غير اكزاكتومون فين نخليو هادوك هما الاخرين حتى نلقاو لي زوتر بوين. غير راني عرفتها هنايا في هاد الجهه كيفاش دايره بعدا بلوز موان عرفتها كيفاش دايره. دونك اوتوماتيكمون غير انطلاقا من هاد لي بوين هادو باش الا كانوا عندي صحاح غادي نشوف في الطابلو دو فارياسيون الا لقيت لا فونكسيون ديكرواسونت حتى لواحد البوين بو كرواسونت، وهنايا عاوتاني راه غادي نلقاوها كرواسونت شي حاجه بحال هكا كرواسونت فين غادوز فين غتقيس ايتترا. حنا غادي نشوفو ليتود. دونك نمشيو نشوفو لي فارياسيون هو السؤال اللي من بعد. دونك لي فارياسيون هذه هي اف بريم. اف بريم لقيناها بحال هكا فوالا قلنا راه هادي كرواسونت موان لانفيني حتى ل 9 على 4. دونك اف بريم فوقاش كتنعدم؟ في موان 3 سور 2 مع 9 على 4. موان 3 سور 2 هي تقريبا ناقص 1 اونص. دونك هي ناقص 1 اونص. و 9 سور 4 9 سور 4 هي عندي 2 دونك نحاولو نحسبو. دونك 9,25 داكوغ. دونك 9 باردون 2,25. دونك ها هي موان 3 سور 2 موان 1,5 مع قلنا 2,25. دونك هادو موان دونك 2,25 تقريبا هنايا. اشنو كاين عندي في هاد لو بوين هذا؟ في هاد لو بوين اف بريم كتنعدم، وإلا كانت اف بريم كتنعدم فكنجي كندير واحد لا طونجونت اوريزونتال بحال هكا، سيتادير غادي تكون عندي واحد لا طونجونت بحال هكا. داكوغ. لقينا لا فونكسيون دونك في هاد من هاد لو بوين هذا اللي فين كاينه لا طونجونت كيفاش دايره لا فونكسيون كرواسونت. دونك في هاد لا بارتي انا دابا نقدر نرسمها بحال هكا. هاني رسمت هاد لا بارتي ديال لا فونكسيون دونك بحال هكا اسامبتوت كتجي حتى لهنا، ومن هنا راه جايه ديكرواسونت. داكوغ. من هنا جايه ديكرواسونت. بلاتي حتى نشوف واش شي معلومات واش كاين عندي شي طونجونت ولا شي حاجه عاد نكمل هاد لا بارتي. داكوغ. نمشي بشويه بشويه. وعندنا من موان لانفيني فوالا من عندي هنايا قلنا سي لاسامبتوت من موان لانفيني حتى لبلوس لانفيني. قلنا هنا كاين عندنا اون برونش بارابوليك. داكوغ. ومن موان لانفيني خصنا نعرف جوست لي بوين دانترسيكسيون. خصنا من بعد نحددو لي بوين دانترسيكسيون. داكوغ. دونك عطاوني هنايا واحد لا طونجونت، يعني في السؤال نورمالمون ولا في التمرين كانوا قالوا لي ولا يطلبوا مني نحسب لا طونجونت ديال في واحد لو بوين اللي هو موان 3
f2 moins 3. دونك غادي نحاول نشوف هذاك لو بوين فين هو. moins 1 moins 2 ها هي moins 3. et f2 moins 3 غادي نحسبوها نشوف شحال غادي تعطينا. Donc f2 moins 3 تعطينا c'est 9 sur 2. D'accord. Donc c'est f2 moins 3 تعطينا 9 sur 2 اللي هي تقريبا شي 4 ونص. Donc 1 2 3 4 ونص. فوالا هي 9 sur 2 4 ونص et moins 3. فوالا. دونك هنايا شنو كاين عندي هنايا؟ هنا عندنا نورمالمون عندنا اون طونجونت. داكوغ. وهاد لا طونجونت هادي شحال لقينا سيتادير شحال لقينا لا طونجونت ولا التعبير ديالها. نورمالمون التعبير ديالها عطيني هنايا سي 9 sur 4 x plus 9. دونك جو بونس كو هاد التعبير هذا غلط. داكوغ. دونك لا طونجونت نورمالمون خص يكون فيها واحد الموان. دونك سي موان 9 sur 4 peut-être. دونك انا جو في refaire لي كالكول ونشوفوا واش هاد لا طونجونت صحيحه ولا لا. دونك فوالا سميتو انا حسبت يعني لا دوات ولا لا طونجونت. دونك لقيتها سي موان 9 sur 4 x موان 9 sur 4. دونك هذيك لا طونجونت غادي دوز من هنايا. داكوغ. لا طونجونت غادي دوز من هاد لو بوين اي غادي دوز ليا اوسي من لو بوين لو بوين. دونك الا عطينا x égale 0 تعطينا من 9 sur 4 c'est-à-dire من موان 2 هي موان 2,25. دونك غدوز ليا من 2. دونك نتوما غادي تحاولوا ترسموا لا طونجونت مزيان. دونك غادي تجيني واحد لا طونجونت بحال هكا في هاد لو بوين هذا. دونك في هاد لو بوين هذا غادي دوز ليا لا فونكسيون هنايا لي طونجونت. داكوغ. دونك لي طونجونت وغتجيني بحال هكا. داكوغ. دونك غادي تجينا لا فونكسيون سي كو ها هي لا طونجونت غادي نديروها هنايا. نتوما رسموا داكشي مضبوط باش تجيكم لا فونكسيون هي هذيك. ومازال غادي نديروها بالجيوجبرا باش يبان لينا اكزاكتومون داكشي كيفاش داير. داكوغ. دونك هادي سي لا طونجونت تي. داكوغ. سي لا طونجونت تي. دونك انا رسمتها في هاد لا بارتي من موان لانفيني. ها هي لا برونش انفيني اللي قلت لكم قبيله سي جايه لا برونش انفيني اللي لقيناها ليميت f de x sur x في موان لانفيني لقيناها موان لانفيني. داكوغ. شنو اللي بقى لينا دابا؟ بقى لينا قلنا ان لا فونكسيون طالعه من هنا. كاين عندي عطاني هنايا واحد المعلومه ان لو بوين او 0 0 est un point d'inflexion. داكوغ. دونك هاد لو بوين او هذا ها هو لو بوين او 0 0 c'est un point d'inflexion. دونك لا فونكسيون كيفاش دايره؟ دونك سي تزايديه حتى الموانزه. فوالا تزايديه حتى الموان باردون. دونك سي من موان لانفيني حتى لبلوس لانفيني. غادي نرسمها في هاد لا بارتي. سي طالعه بحال هكا. داكوغ. وعندي هنايا ان بوين دانفليكسيون. سا فو دير كوا لو بوين دانفليكسيون؟ يعني لا فونكسيون طالعه بحال هكا. لا كونكافيتي ديالها اون بو ايتودي اوسي لا كونكافيتي كتشوف لتحت. ابخي غادي يكون عندي ان بوين دانفليكسيون هنايا و لا فونكسيون غادي تولي كتشوف لا كونكافيتي ديالها غادي تشوف للفوق بحال هكا. فوالا. دونك هذه هي السي دو اف ولا هذه هي لا كورب ديالي بلوز او موان. دونك الرسم ديالي تقريبا راه هو هذا. يعني حاول تستغل جميع المعلومات اللي عندي هنايا باش نحاولوا نديروا هاد لا ريبريزونطاسيون غرافيك. نشوفوا لا ريبريزونطاسيون غرافيك في جيوجبرا. دونك بور كون فاس لا ريبريزونطاسيون غرافيك في هاد لو لوجيسيال جيوجبرا باش نتاكدوا مزيان. داكوغ. دونك غادي نحاولوا نرسموا لا فونكسيون ديالنا. دونك قلنا شنو كاين عندي اون طونجونت. كاين عندي دي برونش بارابوليك. غادي نرسموا لا طونجونت ونرسموا لا سامبتوت اللي هي x موان 1. دونك x égale moins 1. دونك il est où le moins؟ دونك moins 1. فوالا ها هو ترسم ليا x égale moins 1. نرسم لا طونجونت. قلنا سي y égale moins 9 sur 4. moins 9 sur 4 fois x. Donc plus ou bien moins 9 sur 4. Moins 9 sur 4. Juste pour vérifier les calculs ديالي واش صحاحين les calculs اللي درنا ولا لا. داكوغ. دونك ها هما رسمت les deux tangentes. غادي نحاول نصغر شي شويه. داكوغ. نحاول نصغروا شويه هنايا لا فونكسيون. فوالا باش تبان لينا جوست لا فونكسيون. داكوغ. قلنا لا فونكسيون فهي غادي تجي هابطه لينا من هنا وطالعه كرواسونت وطالعه من هاد لا بارتي هاد الصغيره من هاد لا بارتي هنايا وغادي دير واحد بوين دانفليكسيون وطلع.
دونك غادي نشوفوا هاد لي ديتاي، نمشيو نرسموا لا فونكسيون ديالنا، لا فونكسيون اش. دونك ها هي غادي نحاول ندير هنايا نبدل لا فونكسيون، نبدل ليها اللون ديالها باش تبان لينا مزيان. غنديرها بالخضر ou bien بالأورانج، فوالا باش تبان لينا لا فونكسيون ديالنا مزيان. تري بيان. دونك قلنا شنو هي هادي سي اون طونجونت في اش من بوين اكزاكتومون؟ قلنا في لو بوين اف دو، دونك في بي اللي هو موان 3 اف دو موان 3. غادي نشوفوا لي كوردوني ديال لو بوين ا. فوالا دونك سي موان 3 4,5. دونك سي موان 3 مع 9 ناقص 3 مع 9. هذا هو لو بوين دانترسيكسيون ديالي الاول. دونك جات هنا لا طونجونت، دونك طونجونت في هذا البوين اكزاكتومون. جات هنايا قلنا ان لا فونكسيون عندي هنايا في موان 3 سور 2 عندي واحد موان 3 سور 2 مع 9 سور 4. ها هي موان 3 سور 2. موان 3 سور 2 تقريبا شحال هي؟ موان 3 سور 2 سي قلنا موان 1,5. دونك ها هي موان 1,5 هو هاد لو بوين هذا. اي جاتني واحد لا طونجونت لي فيرتيكال باش لا فونكسيون تهبط بحال هكا بيطلع. دونك لا فونكسيون جات هابطه حتى لهاد لو بوين هنايا وعادت طلعت. بيان سور هنايا اكس ايكال موان 1 فهي قلنا اسامبتوت، لقينا بلوس لانفيني. وكذلك فهي اسامبتوت من التحت، الا جينا من التحت كذلك لا فونكسيون فهي اسامبتوت من التحت ديال هاد اكس ايكال ديال هاد لا ضغط اللي بالزرق. وغاديه بيان سور غاديه وعندي هنايا في لو بوين 0. في لو بوين 0 ها هو في لو بوين 0. دونك شوف لا كونفيكسيتي كانت لا فونكسيون بحال هكا وصلت لو بوين 0 وقلبت لا كونكافيتي ديالها رجعت كونكاف يعني مشات للفوق. دونك جاتني لا فونكسيون اسامبتوت غاديه من هنا لهنا. دونك سي لا ميم فونكسيون بيان سور حيت لو لوجيسيال كنتحكمو نجبدو كيما بغينا كتعطيني كيكون الرسم كلير. بالنسبه لينا هنايا هاد الرسم هذا سي سوفيزون باش انك تاخد عليه النقطه ديالك مكموله. داكوغ. بيان سور ne faut pas oublier de numéroter هاد لي بوين هادو. عندي هنايا موان 1 موان 2 موان 2. دونك 1 2 غير باش كنعرفو الوحده باش كنعبرو. وهاني غادي نكون ساليت لا فونكسيون ديالي ورسمتها دو ا زد انطلاقا من هاد لي دوني اللي عندها ونحاولو ندوزو لا فونكسيون نيميرو 3. فوالا دونك لا ترويزيام فونكسيون. دونك هاد لا فونكسيون هادي ان شاء الله غادي نحاولو نخدموها بلا ميم ميثود. دونك خدينا لي ريزولطا هنايا غادي نحاولو هاد لي ريزولطا نرسموهم عندنا في ان روبير اورتو نورمي. داكوغ. دونك غادي نحاولو نرسمو في ان روبير اورتو نورمي. فوالا وهاد لو روبير ديالي غادي نحاول نرقمو. دونك فوالا il soit il doit être normé. هذا هو المعنى ديال نورمي، خص يكون عنده نفس القياسات سواء من هنا سواء من هنا. داكوغ. اي لا ميم شوز غنرسمو بحال هكا لي بوانتيي جوست باش نعلمو لي بوين ديالنا. فوالا دونك فوالا او هنايا كنديرو اي كنديرو جي باش كندير واحد المعلم اورتونورمي. دونك سوا لو روبير اورتونورمي سويفون. دونك غادي نمشيو نشوفو لا فونكسيون ديالي دي دو اف. دونك عرفنا ان موان 2 دابا ما غاديش نرسمو في موان 2، لا فونكسيون ما غاديش ترسم في موان 2. ثاني حاجه لا ليميت في بلس لانفيني لا ليميت في موان لانفيني بجوجهم عطاوني في لو ريزولطا لانفيني لانفيني. دونك ما نقدر نستنتج حتى شي حاجه في لي برونش انفيني. دونك خصنا نمشيو نحسبو اف دو اكس على اكس. دونك في بلس لانفيني عطاتني واحد على جوج وفي موان لانفيني عطاتني واحد على جوج. دونك عطاتني واحد العدد اللي هو ديفيرون دو زيرو. دونك هادي راه في القواعد نورمالمون جوج القواعد اللي عندكم في الكتاب اولا الخطط اللي درنا في الاول ديال الدرس. من بعد شنو كيخصني نحسب؟ كيخصني نحسب لا ليميت ديال اف دو اكس ناقص هاد واحد على جوج مضروبه في اكس. داكوغ. ناقص واحد على جوج في اكس باش كنلقاو هذا اللي هو العدد بي. دونك الا مشيتو لهاديك الخطط هما هذا هو العدد ا وهذا هو العدد بي. داكوغ. وفي نفس الشيء نفس القضيه هذا العدد ا مع العدد بي. دونك شنو غادي نقولوا؟ دونك هادو شنو كيعطيوني في الانتربريتاسيون؟ تيعطيوني ان لا دغوات. داكوغ. دونك لا دغوات هي نحاول نزيدها هنايا ولا فوالا هاد لي دو. شنو هما المعلومات اللي عطاوني؟ قال لي ان لا دغوات. شنو هاد لا دغوات؟ كيفاش دايره ليكواسيون ديالها؟ ديكواسيون y égale ax. دونك a هي واحد على جوج x بلس b قلنا هو موان 1 سيتادير y كتساوي واحد على جوج x موان 1 مالها est une asymptote
oblique de f, de C de f, au voisinage, عندي 2. L'oula au voisinage de moins l'infini, au voisinage de l'infini. Au voisinage de plus l'infini, au voisinage c'est-à-dire moins l'infini. Donc, أول حاجة غادي نديرها غادي نمشي نرسم هاد لا droite هادي، d'accord. دونك باش نرسمو اون droite كنديرو لو طابلو دو فالور. حتى اللي ما تيعرفش يرسم لا droite كنديرو واحد الطابلو دو فالور كناخدو منو جوج نقيطات. هاد جوج نقيطات هما اللي غادي نرسم منهم لا droite. نعطيه هنايا لو اكس ونحسب لو ايكغيك. دونك غادي نعطي اكس ونحسب ايكغيك. سي مثلا اكس عطيتو زيرو، ايكغيك شحال تلقاو فيه؟ دونك اكس الا عطيناه زيرو، ايكغيك غتبقى لنا فيه موان زان. ها لو بروميي بوان اكس ديالو هو زيرو موان زان. و بي غادي نعطيو الاكس نعطيه مثلا جوج. الا عطينا البي الا عطيناها جوج غتعطيني جوج على جوج هي واحد، واحد ناقص واحد هي زيرو. دونك هذا هو لو دوزيام بوان باش نرسم المستقيم ديالي. دونك غادي نمشي لا دروات ديالي ولا لو روبير ديالي، غادي نمثل زيرو موان زان. زيرو في اكس موان زان في ايكغيك، ها هو لو بروميي بوان. جوج في اكس زيرو في ايكغيك، دونك ها هي جوج في اكس. اي دونك فوالا غادي نرسمو لا دروات ديالنا بحال هكا. هاد لا دروات هادي مالها؟ هادي سيتون قلنا سيتون اسامبتوت ديال سي دو اف. ها هي لا دروات. شنو نسميوها لا دروات؟ نسميوها لا دروات دلتا. يلا باش ما نكتروش كتابة بزاف. دونك ها هي لا دروات دلتا حنا رسمناها. تري بيان. ندوزو للمعلومات الاخرين. دونك رسمنا لا دروات دلتا. ليميت في موان دو لقينا موان لانفيني، يعني اكس ايغال موان دو est une asymptote à gauche. و في موان دو بلوس à droite لقينا حتى هي تتساوي بلوس لانفيني. دونك عندي هنايا une asymptote. Donc x égale moins 2. Donc la droite x égale moins 2. X égale moins 2 est une asymptote. D'accord, est une asymptote verticale. شكون اللي قالها ليا؟ هو هاد العدد اللي حسبت هنايا، هاد لا ليميت. دونك غادي نمشيو ل x égale moins 2. لا فوالا ها هي x égale moins 2. داكوغ هادي سي اون اسامبتوت فيرتيكال. هاد لا دروات نسميوها مثلا دي. ها هي لا دروات دي. هاني رسمت لاسامبتوت. تري بيان. دونك نحاول نشوف دابا لا فونكسيون ديالي كيفاش دايره حدا لاسامبتوت. دونك ا دروات لقينا بلوس لانفيني. دونك ا دروات د لاسامبتوت لقينا بلوس لانفيني. ها هي لا فونكسيون ديالي ا دروات لقينا بلوس لانفيني. دونك غادي تكون اسامبتوت هنايا. و ا غوش لقينا موان لانفيني، يعني لا فونكسيون غتكون هنايا بحال هكا في لا غوش ديال موان. تري بيان. غادي نشوف دابا لا فارياسيون ديالها كيفاش غادي تكون. دونك من موان لانفيني غادي تكون كرواسونت، ومن موان 4 ديكرواسونت. داكوغ من موان لانفيني كرواسونت. دونك غادي تجي من حدا لاسامبتوت حتى لاش حتى لموان 4 وتهبط عاوتاني موان لانفيني. في هاد موان 4 عندي اف بريم ايكال زيرو. داكوغ اف بريم ايكال ا زيرو. دونك غادي نشوفو موان 4 مع موان 4 نديرو في هاد لو بوان نديرو لا طونجونت فيرتيكال. وكاين عندي ان دوزيام بوان اللي هو لو بوان 0 0 0. داكوغ دونك في لو بوان 0 0 دونك عندنا في لو بوان 0 0 اللي هو اصل المعلم. هما غادي ندير لي طونجونت هوريزونتال. عندي في لو بوان 0 0 ها هي في لو بوان 0 0. وفي لو بوان قلنا موان 4 موان 4. دونك موان 1 موان 2 موان 3 موان 4. موان 1 موان 2 موان 3 موان 4. دونك بيان سور هنايا فوالا. دونك موان 4 مع اف دو موان 4 مع اش دو موان 4. دونك جوست هادشي علاش كنقولو حاولو ترسمو لا فونكسيون مزيان داكشي يكون مضبوطة زعما في. دونك موان 4 موان 4 عندي اون اف بريم. دونك غادي نقول انا هادي موان 1 موان 2 موان 3 موان 4 موان 2 موان 3 موان 4. دونك غادي يجيني لو بوان هنايا. نورمالمون سي c'est faux. Donc attends نشوفو الشباب. دونك يعني تجي لا فونكسيون بحال هكا. فوالا فوالا. دونك هنايا
موان 4 مع موان 4 غادي تجيني اون طونجونت بحال هكا. داكوغ، اون طونجونت بحال هكا. بيان سور الرسم ديالي غادي يجيني شويه معنكش هنايا، علاش؟ حيت دونك مكانش عليا صراحه نكتب هنايا. مي دابا هاد نتوما الفيديو عندكم، يعني تقدروا ترجعوا الا بغيتو تشوفوا شكون مكتوب هنايا. انا غادي نزيد نرسم فوق منه، نزيد نهبط فقط هاد لا فونكسيون ديالي بحال هكا، نزيد نهبط هاد المعلم هذا. دونك راه قلت لكم الا بغيتو تشوفوا هاد البلاصه هادي واخا غادي تخربق شويه، مي فو بوفي لا فوار. دونك شنو لقينا ان لا فونكسيون غادي تجيني من موان انفيني حتى لموان 4. داكوغ، كرواسونت بوي غادي تمشي ديكرواسونت. دونك لا فونكسيون غادي تجيني بحال هكا، هنايا اسامبتوت، ها لا طونجونت كرواسونت حتى لهنا، من بعد غادي تولي ليا ديكرواسونت حتى لموان 2، ديكرواسونت حتى لموان 2. دونك لا فونكسيون غادي تجيني اكزاكتومون بحال هكا. داكوغ، ها هي باينه هنا. غادي نسميها هذه هي موان، هذه هي موان 2. داكوغ، هنا موان 1 1 2 1 2 موان 1 موان 2. تري بيان. في لا بارتي الثانيه سي كو قلنا شنو غادي تجينا، غادي تجينا عندي هنايا اون طونجونت وعندي هنايا اون اسامبتوت. دونك لا فونكسيون غادي تجي ديكرواسونت، ها هي ديكرواسونت حتى لزيرو، ديكرواسونت حتى لهاد لو بوان زيرو. عندي هنا لا طونجونت بي غادي تولي كرواسونت بحال هكا. فوالا، وهادي بيان سور اون اسامبتوت، هذا هو المعنى ديال لاسامبتوت. دونك لا فونكسيون ديالي كتجيني بحال هاد الشكل هذا. فوالا، فغادي نحاولو نرسمو اول حاجه نرسمو لا دغوات x ايكال موان 2. دونك هيا x ايكال موان 2، x ايكوال موان 2، ها هي. داكوغ، x ايكال موان 2. نحاولو نرسمو لا دغوات اللي قلنا y ان دومي x. دونك هي y ايكال ان دومي x موان 1. داكوغ، دونك انا رسمت ان دومي x موان 1. فوالا، انا رسمت لي دو دغوات ديالي. دابا لا فونكسيون قلنا كيما جاتني هنايا غادي تجيني بحال هاد الشكل. هاد لي طونجونط بيان سور ما كيترسموا لياش هنايا في جيوجيبرا، مي انا كنعرفوهم انطلاقا من الشكل. ندير جوج ديال لي طونجونط اوريزونتو هنايا، اي دونك جاكتيف ما فونكسيون باش نشوفوها. ها هي لا فونكسيون ديالنا، اي دونك سي لو ميم. دونك الا لاحظتو مزيان، دونك سي نفس الشكل اللي رسمنا. بيان سور هنا لو ليساج تيجي مزيان، الرسم تيجي مزيان، سي بيان سور لوجيسيال ماشي هي كنرسم بيدي. داكوغ، دونك نتمنى انكم تكونوا استفدتوا مزيان من هاد لا فيديو هادي. فهي كانت كتهضر فقط على لا ريبريزونطاسيون غرافيك. كتعرف دير لي كالكول مزيان تري بيان باش تمثل لا فونكسيون، ولا باش دير لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال لا فونكسيون. il faut bien ابليكي لي ريغل اللي عندكم، هاد القواعد اللي درنا. هاد لا فيديو هادي الا ما شفتيهاش من الاول ديالها، مشيتي معها بشويه بشويه بشويه، دونك فاللي غادي نقول لك انك ما غاديش تستافد منها. سينون il faut bien suivre هاد لا فيديو ايتاب باغ ايتاب باش تقدر توصل لهاد، يعني باش تقدر تفهم مزيان هاد لا بارتي هادي.